السلام عليكم، مرحبا بك معنا فرنسية إن شاء الله عز وجل. إن شاء الله درس جديد من دروس اللغة الفرنسية معك الأستاذ حسن تطواني. فالدرس هذا إن شاء الله سنحاول معا أن نتعلم الكثير من المعلومات. يعني أساس الدرس ديالنا هو كلمة بغي وبغي، الفرق بينهما، معنى كل واحد منها. ولكن إن شاء الله في رغم ذلك يعني لن نتحدث فقط عن هاتان الكلمتان، غادي نتكلموا على واحد العديد من شاء الله من الجمل ونشرحوها. سنتعلم الكثير من المصطلحات الجديدة، سنتعلم مجموعة من قواعد اللغة. إذا في هذا الدرس إن شاء الله كملوا حتى النهاية ديالو، أكمله لأن ستستفيد منه إن شاء الله الكثير. إذا نبدأ على بركة الله. طبعا كما العادة محتاج في اللغة الفرنسية، محتاج مساعدة. أنا مستعد نعاونك. لدينا برنامج متكون من 9 أشهر أو أكثر، يعني البداية من الحروف، وإحنا إن شاء الله كنتعلموا كيفاش نقراو، ومن بعد كيفاش نفهموا، كيف نفهم إن شاء الله الفرنسية، بعدها كيف نعبر، يعني كيف تكتب مواضيع بالفرنسية. إذا كان عندك مقالات، مواضيع إنشائية، كيفاش تكتب تقارير على العمل إلى آخره. وبالإضافة إلى ذلك كاين مرحلة ديال التواصل اللي هي المبتغى ديال أي إنسان باغي يتعلم لغة، كيفاش يمكن لك تتكلم مع أي إنسان باللغة الفرنسية بطلاقة، بالإضافة للمرحلة ديال القواعد كونجيغيزو والغرامير إلى آخره. إذا لنبدأ على بركة الله. بالنسبة لكلمة بغي بهذا الشكل هذا، هي أدفيرب. إذا كنت ما كتعرفش أدفيرب ماشي مهم، أدفيرب واحد النوع ديال الكلمات كيتسموا لي زادفيرب. المهم المعنى ديال هذه الكلمة بغي هي أكوتي دو، يعني بجانبي، كتجي بمعنى أبروكسيميتي، قربة. سور لو بوين دو، على وشك، عفوا على وشك، يعني فعل شيء معين. بريسك، تقريبا. المعنى أنها كتجي بمعنى قربة أو تقريبا. فبغي هي قربة، معنى ضدها هو لوان، الكونترير ديالها لوان. بغي دو عادة تستعمل بغي مع حرف دو. فبغي دو تعني بأن شيء ما قرب شيء آخر، ولا شخص ما قرب شخص آخر. مثلا سأقول مدرستنا قرب المسجد، بغي دو لا موسكي، فقرب. إذا هاد كلمة بغي دو permet de parler de quelque chose، يعني كنا أن نتكلموا على شي حاجة اللي هي proche de quelque chose، يعني قريبة من شي حاجة أخرى، إما في الوقت وإما في المكان، يعني قريبة منا في المكان أو قريبة منا في الزمن، واللي يمكننا نتكلموا بها على واحد لاكسيون، على واحد الحدث اللي هو قريب أنه يوقع. خلاصة القول قربة أو تقريبا، قربة أو تقريبا. شوفوا أمثلة باش نفهموا. Ma sœur revient de Belgique. أختي revient، تعود الآن، هي عائدة الآن من بلجيك، من بلجيكا. Elle est près de Tanger، هي قرب طنجة. يعني مثلا إذا كنت أنا الآن ساكن في تطوان أو في المضيق أو ساكن في الرباط إلى آخره، مدينة من المدن، فأنا أحدثك، أنا كنتكلم لك على الأخت ديالي اللي عائدة من مدينة من بلجيك، فهي الآن قرب طنجة. إذن هي في طريقها إلى منزلها وإلينا، فهي قرب طنجة. فبغي دو قرب طنجة. Nous habitons près du supermarché. لاحظ هنا près du supermarché. إذن nous habitons، نحن نسكن près du supermarché، إذن قرب السوق الممتاز. بالنسبة نلاحظ هنا لدينا دو وليس دو، فدو دائما تساوي دو زائد لو، بما أن لدينا هنا سوبر مارشي، إذن سوبر مارشي اسم مذكر، إذا كنقولوا لو سوبر مارشي، فعندما تضيف له دو زائد لو، فلا ما يمكنناش نقولوا دو لو سوبر مارشي. الفرنسيين لا يستعملون هاد الحروف مع بعض، فنقول دو سوبر مارشي. هذه إضافة، هذه فائدة إن شاء الله عز وجل. نزيد إن شاء الله. هذه بالنسبة لبغي بالطي، يعني بالطي في النهاية مع الشابو، الإشارة اللي كاينة فوق، معناها هو أصلا هي adjective، هي وصف، معناها
préparer يعني مستعد، يعني بري هذه معناها مستعد. إذا adjectif qui permet التي تمكننا دو كاليفي كيلكان باش تعطينا معلومات على شي واحد اللي هو بري قرب عفوا يعني مستعد. مستعد لماذا؟ faire quelque chose faire quelque chose أن يقوم بشيء ما، أن يفعل شيئا ما، يعمل شي حاجة. il s'accorde هذه مهمة خصنا نركزوا عليها. هاد كلمة بري s'accorde، ما معنى s'accorde؟ يعني إذا كان قدامها واحد لو مون واحد الاسم مذكر كنكتبوها بري، إذا كان اسم مؤنث فكنزيدو لا او، كان الجمع كنزيدو لا اس، فهي غتجبر على هذا الشكل، غتجبر على الشكل ديال المؤنث وهي مفرد، وغتجبر على الشكل ديال جمع مذكر، وغتجبر على شكل جمع مؤنث. إذا غتقرا بري بريت بري بريت، حيت كنزيدو او في النهاية يعني كنقراو حرف تي بريت. جيد. شوفوا أمثلة. إكزامبل أمثلة. لو ديجوني إي بري. ما معنى لو ديجوني إي بري؟ حاول أن تفهم هذه الجملة. اشرح لي هذه الجملة هذه. إذا ديجوني هو الفطور أو الإفطار. الإفطار بما أن قلنا بري بمعنى جاهز، هذه علينا لا ننساها. إذا الإفطار جاهز. إذا من هذه الناحية هذه أنا غادي نفهم بأن الفطور راه جاهز، وغادي نفهم نيت بما أن عندنا غير الطي في النهاية بأن هذه الكلمة هي مذكر، والدليل هو لو. إذا هذه ستكتب بري فقط، لن أضيف لها أو ولن أضيف لها اس. شوفوا مثال آخر. إذا لدينا هنا إلي بريت. لاحظ إل مؤنث أو مؤنث. إلي بريت هي جاهزة à partir en vacances. ما معنى elle est prête à partir en vacances؟ partir هي انطلق، ذهب، انطلق، و vacances هي العطلة، المقصود بها يعني سفر، العطلة إلى آخره، يعني العطلة ولا رحلة، لأساس أن لي vacances هما العطلة. إذا لدينا هنا elle est prête à partir en vacances، هي جاهزة للانطلاق في رحلة، في عطلة، في سفر إلى آخره، بما أن لديها لي vacances. إذا ils sont prêts à abandonner، on doit les aider. حاول تشرح هذه الجملة هذه. إذا abandonner بمعنى تخلى عن حلم معين، تخلى عن مشروع، يعني تخلى عن شيء ما. doit le verbe devoir بمعنى يجب على، يجب علي أنا، عليك أنت إلى آخره. aider le verbe aider بمعنى ساعد. تقدر دابا تفهم هذه الجملة؟ تستطيع أن تشرح هذه الجملة باللغة العربية؟ إذا ils sont prêts هم مستعدون. لاحظ هنا عندي الجمع المذكر، إذا عندي اس في النهاية ديال بري. إذا هم مستعدون abandonner للتخلي، وفي الجملة غير مذكور التخلي عن أي شيء، وربما كما قلنا التخلي عن مشروع، التخلي عن حلم معين إلى آخره. on doit يجب علينا، لأن on مبني للمجهول، يجب علينا les aider مساعدتهم، يجب مساعدتهم. إذا ils sont prêts à abandonner، on doit les aider. مثال آخر. les filles sont prêtes à bien travailler pour réussir. حاول أن تشرح هذه الجملة. إذا travailler يعمل يشتغل، réussir نجح. إذا les filles sont prêtes، إذا البنات هن مستعدات. إذا البنات مستعدات لماذا؟ bien travailler، travailler يعمل، bien travailler للعمل الجيد، أو مستعدات كي يشتغلن جيدا. لماذا؟ لكي ينجحن pour réussir، للنجاح. إذا البنات مستعدات للعمل جيدا كي ينجحن إن شاء الله. إذا الهدف من الأمثلة الأربعة أن بري يمكن أن تكون على هذا الشكل، على هذا الشكل، أو على هذا الشكل، أو على هذا الشكل. إذا بري مع المذكر لو ديجوني،
بغيت في النهاية مع ال مع المؤنث، بغي بأس في النهاية مع الجمع المذكر، بغيت اس في النهاية مع الجمع المؤنث. جيد. إذا بغي الأولى التي كانت على هذا الشكل لا تتغير، معناها قربة. بغي الثانية معناها مستعد وجاهز. نمر إن شاء الله للتمارين. إذا سأطلب منك أن تملأ الفراغات الموجودة هنا بهذه الكلمة، إما بغي أو بغي حسب معنى الجملة. إذا على بركة الله. إن شاء الله عز وجل في الدروس اللي عندنا في الموقع سونتر 5x5 اللي يمكن أنك تستفد منهم إذا بديتي معنا الدراسة. راه يمكن تقرا غير من البيت ديالك، يمكن أن تقرا أنت دروس معنا من بيتك، دروس مكثفة في حال هذه وأفضل منا إن شاء الله عز وجل، لأن الهدف ديالنا الأساسي هو أنك تتعلم أكثر عدد ممكن للمعلومات في كل درس باش تستفد مزيان إن شاء الله. إذا بدينا التصحيح ديال التمارين، نبداو الكوريكسيون. إذا لا كوريكسيون تصحيح. إذا عندنا لا فواتور السيارة، هنا بارتير انطلق أو ذهب أو يعني ابتعد. إذا لا فواتور وهنا انطلقت. إذا هل ستكون بغي بمعنى جاهزة أو بغي بمعنى قربة؟ إذا طبعا ستكون بغي، وبغي بما أن لدينا لا فواتور ماذا سنكتب في نهاية بغي؟ سنكتب أو، لهذا ستكون لدينا بريت. إذا لا فواتور est prête à partir. إذا عندنا الجملة لا فواتور بريت à partir، السيارة جاهزة للانطلاق، يعني ديماريناها وخدمها مزيان، تشتغل جيدا. نشوفوا الجملة الثانية. إذا لدي va m'attendre، لو فيرب attendre يعني انتظر، ولدينا هنا va لو فيرب aller ذهب. إذا va m'attendre هذا فعل أمر، اذهب وانتظرني. ذهب اذهب وانتظرني attendre. لماذا قلنا انتظرني؟ علاش كنقولوا انتظرني؟ لأن لدينا هنا me attendre. طبعا ما يمكنناش نكتبوا me attendre، كنكتبوا m'attendre، يعني انتظرني. me تعود علي أنا. إذا va m'attendre اذهب وانتظرني. هنا دو لا غوت، لا غوت هي الطريق، لا غوت هي الطريق. إذا انتظرني قرب الطريق بالضبط. إذا قرب الطريق سنكتب قرب الطريق. هذه أو هذه شكون فيهم قربة؟ إذا نشوفوا، إذا قرب الطريق هي هذه بالضبط. هنا عندنا car je ne suis pas encore، car لأن إذا لأنني je ne suis pas prête. إذا je ne suis pas prêt، إذا لست مستعدا. encore أيضا لست جاهزا، أيضا لست مستعدا. إذا لاحظ هنا، هنا عندي في الإجابة كاينة أو بين قوسين. ما معناها؟ يعني ممكن أن تكون بغي هكذا، وممكن تكون بغي بأو، يعني غادي نكتبوها بغيت. إذا كان جو أنا رجل أتكلم، إذا أنا لست مستعدا وسأكتب بغي. إذا كانت امرأة تتكلم وتقول أنا لست مستعدا، إذا غادي نكتبو بغيت. لهذا عندي بين قوسين أو، نستعملها على حسب المتحدث هنا. va m'attendre près de la route. إذا مثلا تتحدث مع ابنها، اذهب وانتظرني قرب الطريق. car لأنني je ne suis pas encore prête، لست مستعدة بعد. encore هنا بمعنى بعد. ils sont prêts، إما هذه وإما هذه، pour l'examen. إذا ils sont، إذا هم شيء، يعني شي حاجة غنضيفوها هنا. l'examen الامتحان، للامتحان يعني pour للامتحان أو من أجل الامتحان. إذا هم مستعدون. ils sont prêts، بما أن لدي هنا الجمع il بأس، إذا تبغي نضيفو له اس الجمع المذكر. la route était à peu près déserte quand l'orage éclata.
إذا نشرحوا كلمة كلمة. لا غوت هي طريق، سبقنا شرحناها. إيتي كانت. أبو هي القليل، قليل، شيء ما، شيء من شي حاجة، من شيء. ديزرت صحراء، يعني قاحلة، بمعنى ليس فيها أي سيارة. كون عندما. لوغاج هو البرق. لوغاج éclaté يعني البرق، يعني البرق يعني ضرب. جيد. إذا لا غوت était à peu près كانت peu قلنا قليلا، à peu près بمعنى تقريبا، à peu près بمعنى تقريبا. دائما كتمشي مع بعضياتها هذه العبارة هذه نجدها معا، فتكون الجواب à peu près تقريبا ديزرت تقريبا قاحلة. إذا الطريق كانت تقريبا قاحلة عندما يعني اشتعل البرق أو ضرب برق. جيد. إذا نكملوا على التمرين إن شاء الله، لأن باقي لنا أسئلة أخرى. غادي نعطيك هذه الجمل هذو، غادي نطلب منك أنك تعمل نفس العملية. وقف الفيديو، حاول أنك تخرج التمارين وانطلق معنا إن شاء الله. مزيان، في هذه اللحظة غادي نعتبرك كملتي. هنايا il était وهنا de 6 heures. 6 heures هي السادسة. إذا il était وهنا طبعا غادي نعملو إما بغي. مادام هنا الوقت، إذا حنا كنخبرو بأن تقريبا السادسة، يعني قريبة من السادسة. إذا غتكون قرب السادسة، يعني تقريبا، يعني بحال اللي كنقولو هذه تقريبا 6. إذا il était près de 6 heures quand عندما ils sont arrivés عندما وصلوا. جيد. et nous étions prêts à partir وكنا نحن كنا prêts à partir جاهزين للانطلاق والذهاب. إذا هنا جاهز وهنا تقريبا، يعني حوالي السادسة. إذا مشينا كنصحو، إذا il était près de 6 heures كانت تقريبا السادسة عندما quand ils sont arrivés et nous étions prêts à partir وكنا جاهزين للانطلاق. لاحظ هنا نو، إذا لدي هنا اس. إذا كانت نو الموجودة هنا مجموعة من النساء تتحدثن، إذا nous étions prêtes. عاد اس، للمؤنث واس للجمع. إذا هنا كان علي أن أكتب prêt أضع بين قوسين وأضيف اس في النهاية. جيد. إذا nous sommes passés نحن مررنا. هنا دو l'aéroport المطار، مررنا المطار. إذا باين مررنا قرب المطار. إذا قرب المطار. أو المكان. où nous avons vu حيث أو لا المكان الذي رأينا فيه un avion طائرة. هنا prêt à décoller. décoller هي أن تطير. prêt à décoller إذا جاهزة للطيران. إذا كلمة جاهزة. إذا prêt قرب المطار، جاهزة prêt à décoller. لاحظ avion مذكر، إذا prêt ما عندها شي في النهاية أو اس. جيد. الآن n'est-il pas dangereux أليس خطيرا؟ n'est-il pas dangereux أليس خطيرا؟ وستذكر بعد ذلك الأمر الذي هو خطير. إذا n'est-il pas dangereux يمكن أن تستعملها دائما في حياتك. n'est-il pas dangereux de fumer. fumer هي أن يدخن الإنسان السيجار. fumer n'est-il pas dangereux de fumer أليس يعني خطيرا أن أدخن أو التدخين إلى آخره. إذا يمكنك أن تستعمل هذه الصيغة n'est-il pas dangereux. إذا n'est-il pas dangereux de construire une maison. construire هي بنى أو شيد بمعنى عد، بنى، جهز. une maison منزل. هنا une rivière. une rivière هو نهر. إذا ستكون قرب نهر. إذا قرب نهر طبعا بالتأكيد سنستعمل près. إذا غتكون هنا
n'est-il pas dangereux ليس خطيرا بناء أو إعداد أو تشييد منزل une maison près d'une rivière منزل قرب النهر. هنا tu n'es pas prêt d'obtenir ton diplôme. Tu n'es pas prêt d'obtenir. Obtenir هي حصل على أو حصل على. ton diplôme معروف يعني diplôme. إذا tu n'es pas prêt d'obtenir. إذا أنت لست جاهزا للحصول على الدبلوم على الشهادة. إذا جاهزا هي prêt. إذا طبعا prêt. tu n'es pas prêt. إذا prêt جاهز لأن prêt هذا قربة. جاهز أضفنا لأن إذا كنا نتكلم مع المذكر لا نضيفها. إذا كنا كنتكلم مع البنت كنضيفوا إذا مع المذكر tu n'es pas prêt. مع المؤنث tu n'es pas prête. أنت لست جاهزة. هذه القواعد اللغة والجرامير والكونجيغيزون يعني لدينا دروس خاصة بها إن شاء الله. إذا كنت محتاج لها تواصل معي في الواتساب. كاين دروس خاصة ديال الكونجيغيزون والجرامير باش كنضبطوا هذه المسائل كاملة إن شاء الله عز وجل، بالإضافة لدروس الفهم ودروس التعبير الكتابي وكل شيء إن شاء الله. إذا نكملوا على التمارين. غادي نعطيك تمارين أخرى. هذه آخر تمارين اللي غادي نشوفوها. أنا كنحاول ما أمكن كثار من التمارين وحاول أن أكثر من الجمل لكي تفهم الدرس جيدا. إذا حاول أن تشرح هذه الجمل وفي نفس اللحظة أضيف إليها prêt أو prêt. على بركة الله. جيد. إذا إن شاء الله nous étions نحن كنا le verbe être كان nous étions prêts de nous disputer. disputer هي تشاجر يعني دبز. إذا nous étions prêts de nous disputer. إذا كنا علينا ندبزو. كنا سنتقاتل. كنا سنتشاجر. إذا كنا على مقربة التشاجر فيما بيننا. إذا prêt ليس جاهز وإنما تقريبا. إذا نصحو prêt. جيد. nous étions prêts de nous disputer. nous sommes à passer. passer هي مر يمر. إذا نحن المرور. إذا نحن جاهزون للمرور. إما المرور من محطة إلى آخره. إذا nous sommes prêts à passer. دائما اس للجمع لأن لدينا الجمع هنا. نضيف إذا كانت لدينا النساء هن اللواتي تتكلمن. إذا كانت النساء كتكلم ضروري خصنا نزيدو اس. إذا كتكتبها prête اس. إذا nous sommes prêts à passer أو nous sommes prêts à passer غير اس صافي. La maison de mes grands-parents est située près de mon école. إذا situé يتواجد يعني موجود. de mon école كنتكلموا على المنزل. la maison de mes grands-pères منزل يعني أجدادي يتواجد قرب المدرسة. إذا هنا ستكون قرب. يتواجد قرب. إذا سنجد prêt. لدي هنا pose ses fleurs. هنا de la fenêtre. pose فعل أمر. ضع من فعل poser. poser هي وضع بما أنه استعملنا في الأول pose. كيفاش يمكن لك تعرف بأن هذا فعل أمر؟ كيف ما عرفنا واحد الفعل مؤخرا كنا شفناه. باش كتعرف بأن كاين فعل أول فعل أمر بأنه يعني مصرف في الأمر يعني كتشوف الفعل هو الأول وفي نفس اللحظة ما كاينش الفاعل. ماشي بحال اللي غادي نقول جو بوز وغادي نقلبها غادي نقول بوز جو وكنكمل الجملة كتكون السؤال. لا ماشي هادي. أنا كنتكلمش على هادي. كنتكلم على أن كتجبر الفعل في الأول وما كاينش الفاعل. لا يوجد فاعل. إذا كما هنايا كاين الفعل هنا وما كاينش الفاعل هنايا. إذا بوز ضع أنت لا توجد. سي فلور هذه الورود. دو لا فونيتر نافذة. إذا بالتأكيد هنا ستكون قرب النافذة. إذا بوز سي فلور ضع هذه الأزهار قرب النافذة.
ممتاز. اذا ان شاء الله عز وجل نتمنى انكم استفدتي مزيان. بغيتي تتعلم الفرنسيه من البدايه او على حسب المستوى اللي انت فيه الان، تواصل معي عبر هذا الرقم هذا. كما قلت لك عندنا برامج متخصصه كما شفتي هذا الدرس هذا واكثر، يعني كنشرح لك التفاصيل ديال التفاصيل باش ان شاء الله عز وجل تستفد مزيان وتتعلم بسرعه. عندنا يوميا درس، يوميا يمكن لك انك تاخذ درس تقريبا فيه ما بين 20 حتى 45 دقيقه. الدفتر والستيلو كتقرا وكيكون عندك الرقم الواتساب الخاص ديال الدروس، رقم الواتساب الخاص ديال الدروس ماشي هذا، لان يعني هذا كيتسمى رقم عام باش كتواصل معايا وكنحدوا المستوى ديالك وكنتفقوا على الطريقه اللي غتقرا معنا والاثمنه ديال البرنامج وهاد المسائل كامله، وكتبدا معنا الدراسه ان شاء الله. فان شاء الله عز وجل كنتظر التواصل ديالك معنا. بغيتي تبدا مرحبا ديك الساعه خبرني، حنا مستعدين نعاونوك ان شاء الله. كنتمنى لك التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.